Très lourd. وين رؤوف؟ ما تجيش؟ بقي دوك نجي. ولا غير قول خالتي حورية بلا. شوفي من بعد، شوفي قول لك عفسه، تقولي لها فمك نكسرها. هاي روح. شاك دير لنا قدام السيد ديالها؟ ماشي اختك ما زيدش تجي. انت ملي مات باباك ما زدتش بنت، واش كاين؟ بابا وصاني قبل ما يموت قال لي ماشي ندور معاه. الايامات الجاية راح تسحقني. دوك انت راك في الدار ولازم تخدم، ولاك تاكل على يماك تصرف عليك. انا ما تكل على حتى واحد، صغير بصح عقلي كبير. عقلك كبير ها؟ إما لا خدمو ورجع لي بالخبر ما تطولش. رؤوف رؤوف. اتهلا. ها السادة.